يلا يلا ماشي يا يومي. لحظة شوي. شرطة الرياض تم القبض على لبناني لإطلاق النار في الهواء مواطن لتوثيق ذلك ونشره. okay كان عم بيصور. طيب ماشي. لا لا هذا عراقي، هذا عراقي. مرة حلو، مرة حلو. شوف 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 شوف، والله هذا كل واحد يحكي علي. لحظة شوي، وصلنا الفيديو. ما سامح bro. والله عم بيقوص. يا وصلني الفيديو هلا. يا والله عم بيقوص. هذا عراقي، هذا عراقي. مرة حلو، مرة حلو. يا شوف شوف، يا واحد يحكي علي. ايه والله، والله ما عرفتك. فسفوس صايرة بتقوص. انا عم بحكي عليك، تعال قوص علي. تعالوا تعالوا، الفسفوس نيكولاس. شوفوا اخواتي. مروان كلش زين. لا لا لا، هذا عراقي، هذا عراقي. مرة حلو، مرة حلو. شوف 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 شوف. يلا شوفوا شوفوا شوفوا، بس ما بدنا ناكل الحظر. شفتوه؟ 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 ما بدنا ناكل حظر. والله مزبوط، والله صح. بفرجيك الفيديو باكل حظر انا. كفسفوس. هيدي من الوزارة يعني. عم بيخبروني قال من الوزارة هيدا الشيء. يعني هيدا المقطع من الوزارة. من الجنسية اللبنانية لإطلاق نار في الهواء من سلاح ناري. الله كان لازم اعملها. يا هلا يا ممدوح، سلامتك يا حبيب قلبي. شو عم بيخبرونا؟ ممدوح تعبان، ممدوح مريض. خير؟ اي سلامتك. والله الله يسلمك يا رب. والله كنت عامل عملية يوم الجمعة. يعطيك الألف عافية، الحمد لله على سلامتك. عملية شو؟ الله يسلمك يا رب، الله يعافيك. والله عملية داخلية اسمها قيلة مائية، ما بعرف إذا سمعان فيها. قيلة مائية؟ ايه. هيدي وين بالجسم يعني؟ بالمنطقة شو اسمه الداخلية. okay okay، إيه هلا عرفت وين. خلص okay فهمت كل شيء. كمان نحن بنسميها شيء خاصه بالدوالي يعني وهيك. يعني بتشبه القصة. ايه فهمت فهمت فهمت. احتباس فهمت. سوائل بهالمنطقة. فهمت فهمت. سلامة قلبك يا حبيب قلبي، سلامة قلبك. وكيف هلا رواق؟ والله افضل شوي، شكرا يا اخ. والله افضل شوي، بس هيك ما فيني اتحرك كثير، يعني بدي اضل مسطح هالفترة. سلامة قلبك. طب ليك عرفت اخر الاخبار يا ممدوح؟ لا والله، شو في كمان؟ كمشوا لنيكولا كبوب الحبس. اللهم لا والله ما عم شماتة. بمزح. والله ما مش عم، انا من شوي قبل ما اشوف الفيديو كنت عم بقول لهم يا جماعه هيدا بده يقوص، هيدا كبير وفرد مي، قام والله طلع عم بيقوص. شفنا الفيديو يعني موثق من الوزاره. والله انا هلا قالوا لي كمان ليش بدي اضحك؟ انا بضحك، انا حر، بضحك كيف ما بدي ومع مين ما بدي، انا bro. بس والله حرام يعني، انا بصراحه ما يعني، الله ييسر له اموره ان شاء الله هيك يخرج منها. اخواتي اضحك ولا ما اضحك؟ بال comment اضحك ولا ما اضحك؟ ها؟ لا تضحك لا تضحك حرام. والله بتزيد المصايب لإلي مو لإلك. والله يا خيي بس لأقوص انا يجي يحبسوني، انا ما بقوص، بقوص بلبنان بس، هون ما بقوص. انا بمشي، انا زلمه تبع قانون. بلبنان انا معي رخصه، هون ما معي رخصه، ما بقرب على الشغله. بس هو يعني من كل عقله كمان ومصور حاله يعني ومنزلها فيديو قليله يعني هو لانه نزلها فيديو او انتشرت ما حدا حس عليه، لو ما له منزلها ما كان. لا بالعقل ممدوح، ما هو لما عم يصور الفيديو عم يصوره بعزبه، بعزبه بعيده يعني بالصحراء، اذا بالسعوديه بالعزبه بالصحراء. ايه تمام. ايه اما الذكي قام صوروا فيديو، قال بيقول له عم بيخرطش، قال بيقول له اي حدا بيحكي علي بح، ايه بح لقلك. وهذا يعني الفيديو ايه هذا الفيديو لساته موجود؟ ايه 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 يلا فرجيك، بس انا بس يجي لقطة سلاح هزيحة شوي مشان ما ناكل حظر. okay يلا. حاضرين اخوات؟ وين التكبيس؟ نحن عنا كبس يا مواطن، كبس يا مواطن، يلا كبس كبس يا مواطن. والله صفاء صراحة، كارما صفاء، هيدي كارما صفاء والله. يلا ها هيت لنفوت. بعتقد انه اذا عمل اي شيء ممكن يطلع انه واسطة شغلة عملة. ما بعرف، ما في بالسعودية حبيبي ما في وسايط يا حبيبي، اللي بيغلط بيندك. منتصر. هون بالامارات عنا، بالسعوديه، دول الخليج عموما، اللي بيغلط بيندك، بيدفع. عم بيقولوا لي غرامه وشهر حبس. خيي، حفرجيك عليه. يلا، جاهزين؟ جاهزين اخواتي؟ جاهز ممدوح؟ يلا. جاهز انا. لا لا لا، انا رايي، انا مره حلو، مره حلو. شوف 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 شوف، والله هذا كل واحد يحكي علي، انا ما سامح، والله ما سامح برو. قوص. لا لا، فرد مزبوط. انا كنت مفكر انه فرد خلبي. لا لا لا، انا رايي، انا مره. وهلا بعثوا لي انه موثق، يعني موثق من وزاره الداخليه، يعني هذا موقعهم. شوف شو قايلين، شوف حاطين قفاه.